اللهم لا تحرمنا ولا نزكونا والسيئات بالله ورسوله ثم بلغنا أنه ترك ذلك لما أنزل ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر قال حدثنا ابن معاوية عن الزهري عن سيدنا المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوله وجعلها عليهم كالسنين فقال ثم بعده. وبه قال حدثنا محمد بن مهران الرازي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي بن يحيى بن كثير عن أبي سلمة أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم ترك بعد ركعة في صلاة كان إذا قال سمع الله لمن حمده يقول في قنوته اللهم أنزل وجدنا مجد اللهم أنزل سلامة من الجنة اللهم نجي يسمع ويا اللهم نجد صلاتنا المسلمين اللهم انصر وصلاتك على نور اللهم اجعلها عليهم سنين كسنين سبع. قال أبو هريرة ثم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الدعاء بعد فقلت أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ترك الدعاء قال فقيل وما تراه قد قدم. وبه قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا وزيد بن محمد قال حدثنا شيبان بن يحيى عن ابي سلمة أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو يصلي العشاء إذا قال سمع الله لمن حمده ثم قال قبل أن يسجد اللهم نجي آيات النافع وجعل ثم ذكر في حديث الأوزاعي إلى قوله كسن يوسف ولم يذكر ما بعده. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا ابن يحيى بن ابي كثير قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول والله لو فرقنا بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان ابو هريرة يقول في الظهر والعشاء الى اخر صلاة الصبح ويدعو للمؤمنين وينهى عن الكفار. وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت ولا مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الذين قتلوا واصحابوا الامام من 30 صباحا يدعو على نعمه وذكوان ولحيانا وصية عصت الله ورسوله قال انس انزل الله تعالى في الذين قتلوا في مسجد الامام القران قرأناه حتى ثم بعد ان قدروا قومنا ان صدقوا يا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه. وبه قال حدثني عمرو بن ناقد وزهير بن حرب قال حدثنا اسماعيل بن ايوب عن محمد قال قلت لانس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاه الصبح قال نعم بعد الركوع يسيرا. وبه قال حدثني عبيد الله بن معاذ الانبري وابو بكر واسحاق بن ابراهيم ومحمد بن عبد الاعلى واللفظ بن معاذ قال حدثنا المعتمر بن سليم عن ابي عن ابي من دجن عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان بعد الركوع في صلاه الصبح يدعو على رجل ويقول سيدنا الله ورسوله. وبه قال حدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بعض بن قال حدثنا محمد بن سلمة قال اخبرنا انس بن سيرين عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت شعر بعد الركوع في صلاه الفجر يدعو على بني مصيبه. وبه قال حدثنا ابو بكر بن شيبه وابو كريم قال حدثنا ابو معاويه عن عاصم عن انس رضي الله تعالى عنه قال سالته عن القنوت قبل الركوع وبعد الركوع فقال قبل الركوع قال قلت فان اناسا يقولون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت بعد الركوع فقال انما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو على اناس قتلوا اناسا من اصحابه يقال لهم قراه. وبه قال حدثنا ابن قال حدثنا سفيان بن عاصم قال سمعت انس يقول ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد على سريته ما وجد على السبعين الذي يصيب يومئذ مهنة كانوا يدعون القراء فمن رسال يدعو على قتلتهم. وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا حسن وابن قتيل قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا مروان كلهم عن عاصم عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث يدعو بعضهم على بعض. وبه قال حدثنا عمرو بن ناقد قال حدثنا نصر بن عامر قال اخبرنا شعبة قال عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قد شهرا يلعن رجلا وذكوانا ووصية عصوا الله ورسوله. وبه قال حدثنا عمرو بن ناقد قال حدثنا نصر بن عامر قال اخبرنا شعبة بن سمع انس عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يحييه. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال شهرا يدعو على أحد من أحياء الأرض ثم تركه. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابن مرة قال سمعت ابن أبي ليلى قال حدثنا البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول بالسمع والمغرب. وبه قال حدثنا ابن يمين قال حدثنا ابي قال حدثنا سفيان عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن البراء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفجر والمغرب. وبه قال حدثني ابو الطاهر احمد بن عمرو بن سعيد المصري قال حدثنا ابن وهب عن ليس عن امرأتين حدثنا حنظلة بن علي عن خفاف بن ايمان الانصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في سلامه اللهم لا تخلي لحيانا ولا ينرزق وانا وصية عصر الله ورسوله وغفر وغفر الله لها واسلم سلمها الله. وبه قال حدثنا يحيى بن ايوب وقتيبة وابن جعفر قال ابن ايوب قال حدثنا اسماعيل قال اخبرني محمد بن عمرو بن عمرو عن خالد بن عبد الله بن حرملة عن الحارث بن خفاف انه قال خفاف بن ايمان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
فسلم ثم رفع رأسه فقال غفر الله لنا وأسلم سالمها الله ووصيت وأتت الله ورسوله اللهم نعم للأحيان ونعم على المذكرات ثم وقع ثانيا قال خفاف فجعل اللعنة البقرة من أجل ذلك. وبه قال حدثنا يحيى بن أيوب قال حدثنا إسماعيل وأخبرني عبد الرحمن بن محمد عن حمزة بن علي من الطيب عن صفوان بن جماع رضي الله تعالى عنه مثله إلا أنه لم يقل فجعل اللعنة البقرة من أجل ذلك. وبه قال حدثني حرملة بن يحيى الزبيدي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يوسف بن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قبل من غزوة خيبر سار ليلة حتى إذا أدركه الصراط وقال لبلال اعلم الليل فصلى بلال ما قدر له ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه فلما تقرب الفجر استسند بلال الى راحلته مواجهه الفجر فغلبت بلال عينه وهو مستند الى راحلته فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا بلال ولا احد من اصحابه حتى ضربتهم الشمس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اولهم استيقاظا فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بلال فقال بلال قال يسأل فقال رواحلهم فيكون توزع رسول الله صلى الله عليه وسلم الله بلال فقام الصلاة وصلى بهم الصبح فلما قال الصلاة قال من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها فإن الله تعالى قال فأقم الصلاة التي قال يوسف كما مجاهد يقرأها الذكرى. وبه قال حدثني محمد بن حاتم ويعقوب بن إبراهيم الدورقي كلاهما عن يحيى قال ابن حاتم قال حدثنا علي بن سعيد قال حدثنا ابن قيسان قال حدثنا أبو حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال عرفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم نسلك حتى تلا بالفتح فقال النبي صلى الله عليه وسلم ليأخذ كل رجل براحلته فإن هذا منزل حضرنا فيه شيطان. قال ففعلنا ثم دعا بالماء فتوضأ ثم سجد سجدتين وقال يعقوب ثم صلى سجدتين ثم أقيمت الصلاة فصلى الغداء. وبه قال حدثنا سفيان وقال وقال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا جابر بن عبد الله بن رواحة بن قتادة رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنكم تستثيرون عشيتكم وليلتكم وتأتون الماء إن شاء الله فلن فانطلق الناس لا يجي أحدنا لا يعلم قال أبو بكر فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يتيم حتى هذا الليل وأنا إلى جنبه قال فنعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فمال عن راحلته فأتيته فتركته غيره كله حتى نزل على راحلته قال ثم صار حتى تهور الليل على راحلته قال فزعمته من غير أنه كله حتى نزل على راحلته قال ثم صار حتى إذا كان من آخر السحر ما لم هي أشد من الميلتين الأولين حتى كان ينجد وفاتيته فزعمته فرفعته فقال من هذا الرسول فقال هذا مسجد مني قلت ماذا لا أعلم مسجد من الليل قال حدث الله ما أعلم به نبيه ثم قال هل ترى ما أخبار الناس ثم قال هل ترى من أحد قلت هذا رب ثم قلت هذا رب ما قلت حتى كما فقلنا سبعة رب قال ثم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سبيل فوضع رأسه ثم قال يحفظ علينا خلقنا فكان أول من استقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم والشمس بذلك قال فقلنا فجعل ثم قال يقرأ فأكلنا فسرنا حتى يرتفع الشمس نزلا ثم دعا في بعض قال ما يجب شيء من ماء قال فتوضأ منها وضوءا دون وضوء قال وبقي فيها شيء من ماء ثم قال للذي قتل سيحصل للنبي فاعتكف فيكون لها نفر ثم أذن بلال الصلاة فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم صلى الغداة وصنع كما كان يصنع كل يوم قال وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم وركبنا معه قال فجعل بعضنا يهدي إلى بعض فكفرت ما صنعتنا بسببنا في صلاتنا ثم قال ما لكم في جوزكم ثم قال ما إنه ليس